مشاهدي قناة باستارز، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. انتقادات جمة وجهت لزوج المؤثرة أميرة اللاعب توها بعد الخسارة المذلة ضد أوكرانيا ب9 أهداف مقابل هدف. دافع اللاعب توها عن نفسه في هذا المقطع. السلام عليكم. D'abord جمعة مباركة. Bon، انا jamais نريبوندي les critiques ولا n'importe، تهضروا واش تحبوا ولا ديروا واش تحبوا، normal، مانيش كاع سامع. Mais كاين عفايس من داك وين bon، كيما هاد الخطرة عفسه فيها اسم الجزائر في الوسط. كاين اللي يقول لك ماركا 3 contre يعني les buts تاعنا، كاين اللي راهو يقول لك دارها سكارا، كاين وهي حكاية ما كاش كاع منها، ça n'existe pas. هاد l'équipe لعبنا، c'était ال participation هادي الدقيقة الاخرى، on a fait une équipe la dernière minute، حبينا نديرو حاجة شابه. الله غالب، البارح la première mi-temps وين كملناه 1-1، deuxième mi-temps مع une équipe مكلاسيا quatrième au monde، préparation 2 mois قبل ما يدخلوا la coupe du monde هذه. Bon، كيما قلت لكم، طحنا مع équipe وين كانت bien préparée وعندهم déjà championnat تاع ال mini-foot وكاع. حنا هذه هي ال participation ديالنا الاولى، ما عندناش même pas championnat تاع ال mini-football في الجزائر. Déjà كاين دخلنا نلعبوا، كاين des règles وين ما كناش على بالنا بهم. Mais bon، ماشي هذه هي l'histoire. L'histoire c'est que كاين des pages راهم يبارطاجيو n'importe quoi ويهضروا n'importe quoi، وكاين عباد شغل يتبعوا برك، واش تقول لهم؟ هايا نروحوا à droite، نروحوا à droite، هايا نروحوا à gauche، نروحوا à gauche، n'importe quoi. لازم الواحد كي يشوف حاجة يتاكد منها قبل ما يبدا يهضر ولا يسب في الناس. وهاي ليك la vidéo تاع les buts تاع الماتش وتقدروا تكونفيرميو وحدكم. Et voilà، كيما شفتوا، وحنا كانت المشاركة ديالنا في هاد البطولة c'est juste باش نوصلوا رسالة ونعاودوا الاتحادية الجزائرية لل mini-football باش تكون عندهم باش نكريو championnat ديالنا اللي راح يستفادوا منها les jeunes تاعنا في الجزائر، وان شاء الله يشاركوا في بطولات واحدة اخرى ونلحقوا وين نديروا حاجة ان شاء الله. Et voilà، c'est tout. السلام عليكم، ميرسي. لعرض إعلاناتكم على باقة باستارز، تواصلوا معنا عبر البريد الإلكتروني وتطبيق الانستغرام. وتشجيعا لنا اضغطوا على زر الإعجاب واشتركوا في باستارز على مواقع التواصل الاجتماعي: فيسبوك، تيك توك، انستغرام.